جميع ولاد حماري راهم يبغوا غير مول المال، يعشقوا مول الفيراري. السلام عليكم الاخوان، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كما كتشوفوا الاخوان، هاد النشاط ديال الدريات هادو في شكال جاوني في الحبس وكل مقبوطين. هاد الفيلم باين لي داير على شي دريات مجرمات. كملوا. الشيخة تاع انتوما درتو تقولوا خاطر غندخل لكم حتى تما الشمكانه. قالت لي الشمكانات الشيخات، بصح اخوان بحال الشمكانات خانزات. هاد تيتيز هاد ديال هاد العام نقولوا خانز، ماشي كل شيء ولكن اقباليه. هذا فيلم كذا كيهضر على تيتيز كيكون كيدير محرمات. ما نشطحو ما نتكيفو ما ايوا الصغار. الرياج ما كيسالات طلعوا من الماء. الله يلا طلعوا من الماء. طلعوا من الماء اللي عنده شي كاع. يلا الدريات يلا يلا. ها اليوم مشات البنات اليوم ولاو عا كيكميو ويشربوا ونشطوا وداك الشيء. اليوم ديال بكري الناس ديال زمان كان كيقول لك لواحد دار العيب خاصو يسترو، وهذا مش كبير، مش كيخص يستروا العيب العيب هادو كيفضحوا العيب. المشكلة هادو كيفضحوا العيب، وبهذا الفيلم هذا كيوريك العيب كيفاش كتفضح. كنعطيهم جزيئه اوسكار بهاد الناس اللي كيديروا الافلام بحال هادو، كيوريو الفساد كيف كيوصل وفي كي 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 كيخلي الواحد الاتجاه ديالو مكفوس، زعما مضرور وداير ما عندوش شي مستقبل. حبيبي وليدي خويتك تزرفات، وليدي خويتك مشات الحبس وضاعت، وليدي ضيعت شباب على والو، وليدي ضيعت حياة خويتك وليدي. وا وليدي وا وليدي واختك درات الحياة، دوزات الحياة في الحبس، ها وليدي ضيعت شبابها في الحبس، ها وليدي. وكتهضر بحال فيها الضحك كلها الاخوان. واش ضحكتني الام التمثيل ديالها بشكل الله. من هاد السيد هذا اش باغيها؟ هذا بغى يتحرش عليها، بان لي هذا هو يدخل الحبس هاد السيد هذا بالفيلم ديالو، بان لي هاد السيد هو اللي بغى يدخل الحبس وبغى يدير لها شي قضية باش تدخل الحبس. والله فيلم محزن. ما خليش فين نقلبش عليك. باك شي قلب عليك فين يموت. يموت الا بغى يموت. ما كنتي مسخط الوالدين. داك بزناس خرج عليا انا وخرج على الوالدة معيشنا في الحرام حتى دابا عاد تفكر بنته. شوف سخط الوالدين. سير قولي انت شي بنت عندك سميتها ياسمين وانت اخر مرة تجي تقول لي باك مغربي. واو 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 الاتحاد الكلاش واعر. صدرات بيت بالسهولة. ولكن هاد السيدة هادي في الاخر بات ليا الظلم، حيت باش تشوف اللقطة لو كان جبتو في الحبس. والله السيدة بقات فيا. هذا بصح هذا واقع مغربي. شكون؟ ياسمين غزال. دخلي دخلي الباب مردود، دخلي ياسمين. مزيان لاباس؟ الحمد لله، انت بخير؟ الحمد لله ربي يخليك. بعدا جابك الله نهضر معاك في مالك داك لاباس؟ داك الموضوع ديال ولد خالتي. صافي نسي عليا داك الموضوع حتى من بعد نهضروا فيه. هادي انت عارفه انا صاحبتي انا ما عنديش مع هادشي، وهذا الموضوع هذا ما دخلش ليا راسي، ولكن كنواعدك نفكر صافي. وفكر ما تبقاش احسن من ولد خالتي. صافي. بان لي هاد السيد هذا ولد خالته ولا ما عرفتش عادي لا شي قالب ولا عادي لا شي عشيش ولا يقولبها ولا شي حاجة، حيت السيد هذا ثقت فيه 100% ودرت معاه اللازم وما عرفتش فين كيفاش جاي، ولكن نشوفوا الفيلم كيفاش غيوصل. ملي لينا عشيش. خويا كيبان لي انا بقات الخدمة معاهم الاول. قولي لي ياسمين شنو درتي في هذاك الشيء اللي هضرنا فيه؟ واش غنقول لك اختي، ملي من طرفك شي مشكل. ايوا انا موافقة. مزيانه لاله تولي من العائلة، اصلا ما لقاوش احسن ما منك. نلقاش احسن منكم. المهم القصة ديال الفيلم كيفاش عرفتوها، الله بغات تصاحب مع السيد وتزوج به وغدير معاه شي اسره وشي حاجة. المهم هادشي اللي بان ليا غيكون كارثي شي شوية ملي تعاود قصة صحاباتها في الحبس وداك الشيء، ونشوفوا كيفاش غيكون الحظ ديالها مسكينه الدريه في هاد القصة. عيطوا دابا. شي جوار اخويا عبد الله يعفو عليك. جاب سوارة صاحبي. ما حنا قلنا لك عطينا الصوارخ، عطينا جوار اخويا خلينا غادي خدامين الله يرحم لك الوالدين. الو فين ça va؟ بخير؟ يلا لاباس الحمد لله. المهم جايبه لك واحد الخبر زوينة، راه صافي هضرت معاه وراه قبلات. عبدو ويلي كيفاش ويلي؟ راه كنهضر معاك بصح. ويلا كوني راجل. انا بعدا حمرت لك وجهك. تعطينا صاحبي خلينا نمشيو، راه غادي خدامين صاحبي، خلينا. المهم قبلت ليه السيدة الزواج ودابا السيد فرح، وهو اصلا يكون بزناز، حيت هو اصلا كان مع الدراري صحابو كيمشي بزناز وداك الشيء، وهي ما تكونش عارفه بزناز، هي كتحبو راجل معقول، وغتقول لي صح اختو اخت دير البزناز، غتقول ليه خويا ما كيدير والو، خدام على راسو بخير، هادشي تقول ليه معروفة القضية باينة بلا ما نبقى نشرحوا للناس. عبدو ولد خالتي وهادي ياسمين صاحبتي. المهم انا لاقيتكم واللي عليا درتو، الله يكمل عليكم بالخير والله يسهل عليكم، وانت تهلا فيها. انت اش كتعرفي عليا؟ وانا راه كنعرفك، المهم انا هي وصيتك تهلا فيها. الله يجيبنا في الصواب. حتى انت الله يسهل عليكم. المهم شفتوا كيفاش البنت ديال لاقاتهم اخت داك الدري، وداك الدري اصلا ما عرفوش واش بزناز ولا لا، المهم باينة في بزناز وداك الشيء. المهم الدري قبلت منه وداك الشيء، المهم يكون على خير دابا في الفيلم بالبداية، وما كاين الاخر ما عرفتش يكون. ايوا البنات هنا فين وقع لي المشكل؟ انت تمشيني انت هنايا دوي، شنو درتي ولد الحرام؟ شنو درتي؟ هضر دوي. كما شفتوا الاخوان، دار مع شي حاجة مشات ليه، وقصة ديال حزينة مسكينه الدريه ما عندنا ما نقولوا ليها، وهي اصلا عجبت مشات معاه وتشرب عصير وهي في لافوت، خاص تعاقب راسها، اي حاجة مشات مع الدري وطاح شي عصير خاص تعاقب راسها، mais c'est dommage. انا لبسي حوايجك دابا، يلا نمشي نوصل. صافي بلا ما تبقايش تغوتي وتبكي عليا. اويلي اويلي، اش غنقول لامي؟ شنو غنقول للناس؟ شنو غنقول؟ ايوا اختي مشكل ديك تيا ما عندنا ما نديرو لك، كنتي قلبتي عليا. ايوا عجبتك تشربي الكاس، كاس ديال مالك بنيتي شتك عسايا وما بقيتي لا باغا تاكلي لا باغا والو. عاودي لي بنيتي انا موينتك، لما عاودتي لي من تعاودي. والو الوالدة راه عيانه، كليت شي حاجة في الزنقة وضراتني المعدة. ولد بنات الاخوان قالوا كليت شي حاجة في الزنقة وعيانه وداك الشيء، ولكن فيه هذاك الشيء ديال الحمل، اعراض الحمل. ايوا تجيبي في راسك ملي الام ديالك تسمع داك الشيء الاخبار ديالك الله يتجنبنا من هاد المشاكل. سمحوا لي هذا الكلام. الحرام ما باغيش يجاوبني من الصباح. ويلي ويلي سير، انا بغيتك مصيبة ان شاء الله، انا بغيت لك شي كسيده خرجتي على البنت، جداني دخلنا في هذا المرض كامل من النهار الاول. ويلي على ولد الحرام، ويلي خرج عليا وخرج على البنت وانا مدخله في هذا الشيء كامل. انا بغيتك شي مصيبة ان شاء الله يا ربي، انا بغيتك كسيده. ناري على ولد الحرام مسخوط الوالدين. سير انا بغيت ربي يغصبك في حياتك. مالك انت، مالك اش دخلك في هاد المجراره ديال هاد الناس؟ اش داك تصالحي مع خوك؟ خوك اصلا هو راه داير سكيري ديال الخلا، شمكار، ما كيعرفش كيفاش يتصرف، وهو اصلا طمع على البنات، كيفسد، كيدير داكشي قبيح. خاصكش تدخلي خوك في هاد المسائل. دابا يديرك الشوهه وبنت ام الدريه تدعيك في الحبس. عمي ما نكذب عليك ما والو، هذاك خونا في الله غتعدى لك على بنتك، فهمتيني ولا كان موعدك الزواج، فهمتيني ولا لا؟ دار لها الحشيش في الصاك اخويا صيفطها للحبس. شنو هو دين امك؟ طلع مني يا عمي انا نفهمك، طلع مني، طلع مني انا نكمل لك، طلع مني دابا عاود ليا، طلع مني. عاود ليا بالنسبة للفلوس، هاك فلوس، خذ شد هادشي كامل. الله يخلف عليك يا عمي. دابا عاود ليا، عاود ليا، عاود ليا. انت عمي على قول الله اكبر ما نكذب عليك ما والو، هذاك السيد كان موعد لك بنتك بالزواج، فهمتيني ولا لا؟ وكذب عليها ودار القهاوي وخواجه وكساو، وفي الاخر دار لها صاك فيه الحشيش صيفطها للحبس. هادشي اخوان ما عرفوش كيفاش دار ليها، قولبها، دار الماء، دار لك الشيء اللي ما يدارش، ودار لها العشيش في الصاك كما قلت لكم في الاول، ودار الحبس. دابا صدقات عندها الولد في الكرش وجودها على حساب العشيش وداك الشيء، ودابا اصلا خاصها كيفاش تخرج من الحبس، وعندها قصة صعيبة شوية، وغتمرض نفسانيا وغتمرض. الله يفكك على خير بنتي، والله يسهل عليك وحيدي الطريق، راه ما منهاش، راه ما منهاش. شوفي حالتك ولا ولدتي بنيه سمع لطيفة عليا ياك. الله يفكك على خير بنتي، نتوما ماشي وجه هذا الشيء بنتي، الله يرضي عليك. يلا شو الاخوان، المراة خرجات بالكفاله، المهم ما عرفناش شكون خرجها، المهم خرجات تبارك الله عليها ونتمنى ليها الخير، ودابا الحاملة وداك الشيء. والمهم قصة قريبه تكمل في هذا الفيلم ونكملوا الاخوان. دابا دازت شهور ياسمين واقيلا تكون خرجات، بغيت نمشي نشوفها وما عرفت، تقدر تكون حاقده عليا، ما عرفتش والله ما عرفت. سلام. وعلى بنيتي كبيتي وكبيده. الله تلاقيت مع امها والمهم. قصة زوينة، عجبتني هاد اللقطة من دخلت هي وامها شافتها، وعندها واحد خوها شوية ماشي normal، المهم ما كيهضرش ولا معواق ولا شي حاجة. المهم كملوا الفيديو، عجبني هذا الفيلم والله زوين زوين. سيدي تفضلوا، سيدي تفضل، مرحبا مرحبا سيدي، تفضلوا تفضلوا، مرحبا وليدي حبيبي، ما ديوش عليه، ديروا لي خاطر، ديروا لي خاطر، ديروا لي خاطر، الله يحفظك. راه وليدي راه هنايا، اجي اجي. الله يبارك فيك، الله يكثر خير. والحاج اش غادي نقول لك، اللي نطولوا ونقصروا، حنا جايين طالبين راغبين في بنتك. مرحبا سيدي والف مرحبا، ولكن شوف الحاجة ما كاين ما ولكن، انا عارف كل شيء. هاك عليك خويا، صافي خلاتي. مرحبا خويا، مرحبا. عاود هذيك الدوايه ما نسولك علاش. باش تعرفوا كيفاش ولاد الرجال، كيفاش هما الرجالة. جا هاد السيد هذا واخا هي حامله ولا خو اغتصبها وداك الشيء، جا عندها باش يخطبها، والام ديال الدري ما صدقاتوش، قالت لي لا ما تمكنش، تا صافي جيتي وتا بنتي حامل واحد اخر. قال لها شوف الا سمعت كلام وغنسترها ومن تما كيكون خير وداك الشيء، وهذا هي الرجولة ديال الرجولة، ما تخليش البنت حامله بلا راجل. كملوا على الخير. انا غنتاوى مع البنت ولا بغات. مرحبا بكم، الف مرحبا بكم. قابله الوالدة سمعت كلشي. ياك البنت. ايوا بقى لنا الحاجة، نتوكلوا على الله ونقراو الفاتحة. فوس فوس فوس. كاينه الفلوس. فوس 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 فوس. كاينه الفلوس. فوس. يلا الحاجة نقراو الفاتحة. بسم الله. هذاك خويا شوية المثلي، فلوس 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 فلوس. فكرني بواحد السيد في الحبس، في الحج، كان كيطلب الله وكحل هو اصلا الفلوس فلوس فلوس. جا عندي واحد الشيخ، تبارك الله عليه، كان في الحج، قال لي خاص تطلب الله ما تطلبش فلوس، فلوس راه كاينين في الدنيا، الدنيا ساليه، ولكن فلوس راه كيمشيو وكيجيو. السلام سلام على رسول الله. قلبك ليا وهنيا يا لالا، العروسة في العماريه ويا لالا. قلبك ليا وهنيا. من القصة أتمنى عجبتكم. عجبني الحال ملي جا واحد خطبها وداك الشيء، والقصة كانت حزينة، كانت في الحبس وداك الشيء، وملي جات وخرجات وامها صافي فقدت الأمل، وهي فقدت الأمل، وجا واحد خطبها وداك الشيء. قصة زوينة حزينة، والآخر قتلوا هذيك اللي المشاكل اغتصبوا شي حاجة. يا إخوان نشكركم وتعاونونا وبارطاجيو. يلا bye bye.